حيدوري، شلون اخوي حيدوري؟ الطيب الطيب، الله شلون يبارك فيك. صحتك؟ الله يحفظك يا أخبارك؟ غالي. يا بدور روحك. شو اخبارك عمي؟ والله الحمد لله. البارحة قالوا مسوي شعر. ايه. والدنيا عمي كلها طشت العالم، وانت شو ما طشت؟ والله اخوي احنا إيه. ما نحتاج الطشه، احنا على الفطرة. والله والنعم. وعلي احنا على الفطرة، والله ما ندور والنعم. الطشه. والنعم. احنا من قاعنا طاشين. اي والله عمي، مو والنعم شرط منك. الا بهالبرامج. اي والله عمي، بدون والنعم روحك. منك. بس انا عبرت عن اللي بداخلي بس. إيه، لا اكثر لا. لا اقل. والله ورده ابو كرار. بدون روحك. ورده. بس سولف لي. إيه. شنو هذا الحمص؟ هذا حمص، هذا مو حمص، هذا هنا خروف جوا خال. دخيل محمد، والله دخيل يتعنون محمد، علينا ويجون. دخيل محمد. بالله الله يستر العظيم. عليك، بس عندنا. شنو هالجداري هاي؟ هاي جدور. شنو هالجداري؟ هاي جدور مال سفر عمي. اي والله عمي، هاي باقي له. عمي تعال تقرب، بس تعال تقرب. شوف عمي شوف. وداعا للقالون العصبي، ديرة علي وينك؟ وداعا للقالون العصبي، اهلا بالبواسير. صل على محمد، صل على اللهم صل محمد. على محمد وال محمد. وين؟